حاجه، اللي كل نهار اربعاء عندنا rubrique كيما rubrique هذايا، اللي عنده اي موهبة فيكم، يعزف حاجه، يشطح، بيت بوكس، اي حاجه، donc مرحبا بيه بحذانا، ي contacter l'équipe radio. وكل نهار اربعاء الوقيت هذايا ان شاء الله باش نشوفوا موهبة من المواهب الموجودة عندنا. و merci beaucoup، ان شاء الله يكون عجبكم يوسف. merci beaucoup.